بوسه. wow، شعور جميل جدا، لان الديابلو يلعق وجهي، يخفف عني التوتر. التوتر يخفف عني ويخفف عنه. ايش قصة اللعق؟ شنو السر ان الكلاب تلعق؟ ممكن تلعق وجهك، يدك، وتلعق بعضها البعض. ليش دكتور؟ انا راح اقول لكم، هم يسوون هالشيء علشان المودة، يظهرون الصداقة، الثقة بين بعضهم البعض، وهذا الشيء غريزي عندهم. والسر ان هم لين يلعق يفرزون هرمون يحسسهم بالرضا ويبعد عنهم التوتر ويشعرون بالراحة. وفي ايضا يستخدمون هالشيء لاستكشاف. شنو ديابلو؟ لاستكشاف شيء. اكتب لنا انت في التعليقات شنو يستكشفون.